بصوا بقى، دلوقتي انا هقول لكم ازاي تعملوا الكونسيلر في البيت. اول حاجه هتبداوا ان انتوا تاخدوا معلقه فونديشن ونقطه، قصدي نقطه ايه، ونقطتين فيتامين اي، ومع نص معلقه لوز باودر. تبداي ان انت تقلبيهم مع بعض، و قولي معايا، وتحطيهم على عينك. هيشيلك اي حاجة، وفي نفس الوقت هيكون في فيتامين اي كفيتامين من ضمن الفيتامينات، مش هيكون فيه اي مشكلة. وبرضه هقول لكم على الكونسيلر للبشرة الجافة. بصي بقى، هتجيبي اول حاجة شوية فونديشن وشوية مرطب، واي نوع، يعني مرطب ده اي نوع، وهتجيبي شوية كونسيلر وبرايمر. تبداي ان انت تقلبيهم كويس كويس كويس، وتبداي ان انت تستخدميهم من غير اي حاجة. طبعا قبليها طبعا لازم هنرطب، بس ده الكونسيلر للبشرة الدهنية. عايزة تحطي نقطتين من فيتامين اي حطي براحتك، مفيش اي مشكلة، مش هيعملك اي مشكلة، نقطة او نقطتين. وطبعا بالطريقة اللي انا قلتلكوا عليها دي هتعملي احسن كونسيلر في البيت وللبشرة الجافة. والكونسيلر اللي انا قلته في الاول ده للبشرة العادية. وعندكوا ده وعندكوا ده، اي حد بشرته مثلا عادية يعمل اللي انا قلته عليه في الاول، واللي بشرته جافة يعمل تاني وصفة اللي انا قلتها للبشرة الجافة. وبس على كده، واستنوني بقى في فيديو جديد في طريقة جديدة من ضمن سلسلة حلقات ازاي تعملي الميك اب بتاعك بأقل التكاليف.